Je suis dans la com, plus ou moins, mais académiquement ou le cinéma, donc j'ai travaillé sur des projets cinématographiques, des projets de fiction, surtout la plateforme musicale في تونس. خاطر الموسيقى ça m'a inspiré على الآخر وفيها perspective artistique أكثر من الكوميونيكاسيون خاطر الكوميونيكاسيون ياسر limitée. Donc je me trouve bien في les clips ou les concepts musicaux tu فهمت. وبيان سور اكثر في الفيكسيون خاطر خلفيتي سينمائيه ماهيش فهمت حاجه اخرى. دونك راني في برشا دي بيست فهمت. لو طون اللي باش نوقع في بيست برك ان شاء الله. سي سا مون بروجي. اخر فيكسيون هي الحجامه اللي هي تعتبر في الريجستر تاع الكوميدي نوار فهمت. سي ان بروجي سيت كوم. دونك من الاول عندي دي ريفيرونس انفلونسي بيهم سورتو لو موند فيمينان وكل شيء. دونك عطيت شكون ديفلوب معايا لي زيدي. جي ديفلوبي بيان لي تيم بلوز او موان معايا ولا مع لي داكتور ولا مع سيناريست. سي ان بارتاج parmi les meilleurs على خاطر البروجي تاع الكاستينغ ديفيرونت برشا جديده معناتها في تونس. بالنسبه لي انا كان نعمل انفيزيون بين الكاليبر تاع وجيه جندوبي وشكرا رماح وفهمت وبين لي جون كوميديان في تونس. En plus, je suis plus ou moins satisfait des projets qu'on a touchés فهمت. على خاطر حكينا على برشا مواضيع مست وثم دي شانجمون كبار صاروا بعد الحجامه حتى ترافي لي اسوسياسيون الحجامات ولا استيتيكمون يشبهوا الحجامه من داخل. دونك سي ان بارتاج ان شاء الله يتواصل في دي زوتر بروجي tu vois. المده هذايا bon puisqu'on est saison donc je suis plus ou moins dans la publicité la communication. donc الكابت الكل تحضر رمضان مي نتصور اللي ثم كريز صغيره في تونس على خاطر مش كيما العوام الاخرى فهمت. دونك je suis plus ou moins satisfait على خاطر plus ou moins قليل على الاخر وين جيتي ساتيسفي بالدي بروجي دو كوميونيكاسيون اللي انا صورتهم. دونك سنة جاو دي بروجي ارتستيكمون بيان بوسي فهمت. دونك انا انكور وان شاء الله جاي. نشيد اللي ابطال تونس باغ اكزومبل من اقوى لي بودجي دو كليب اللي تخدموا في تونس. والكولتور في تونس مناسباتيه جدا خاصه كيفاش نتعاملوا مع الشهداء كيفاش نتعاملوا مع القضايا كيفاش نتعاملوا مع المواقف. ايديولوجيا تاع الدوله مناسباتيه جدا. دونك يجيك ان بروجي هيبه باش فلوس فيه الماس هذيك بوبولير فيه الماس ميليتير فيه الماس ارتستيك فيه البريزونس هذيك فيه الكاريزماتيك هذاك فيه الميساج والكونتينيو هذاك افيك لي ستار هذوك. سي ان بروجي تاع وطن فهمت. دونك انا واحد من الناس شفته نهار عيد الجلاء اللي فات وابارامون كي ماتوا شهداء في جوان اللي فات بليز او في رمضان اوكازيونيل ما تشوفوش برشا فهمت. يمكن هكاكا في ارشيفنا يتذكر مخر. مي ديرنييرمون خدمت الكليب تاع ريان يوسف parmi les rares projets اللي نبدا ساتيسفي بيه فهمت. خاطر انا ما عندي مرض شويه ديما مانيش راضي ديما جو كريتيك اوتو كريتيك على الاخر. نتصور انكور هذا في المستقبل ثم دي بروجي avec des autres artistes tunisiens. دونك سي بيان ثبت خلقت كونكورونس في تونس. ثقافه الصوره بدات تتبني. العباد ولات تعرف شو معناتها دوكيومونطاسيون ارتستيك. نخلي الحاجه دي لروحي شنو الكاليبر هذا شنو الكاليبر هذا وذاك اللي يخلق ان مارشي نجم تاسس بيه على دراما قويه نجم تاسس بيه على سينما. خاطر شنو هو سي ان مارشي ديكسبريمونطاسيون حتى لي جون يجربوا فيه الكبار تجرب فيه فهمت. تخلق دي نيفو كيما في العالم العربي ثم كليب ثم كليب ثم كليب ثم سبوت ثم سبوت ثم سبوت. مي لي مارشي كبار الناس كل كي براتيك ليماج
سي سا تشي جيفارا عندي انا مواقف. تضحية الانسان على الانسان فهمت لي، هو يسر نخبوي سي بلوز او موان فيكسيون ايماجينير فهمت. مي يمكن برمي العباد القليل اللي ماتوا ديرنييرمون في السيكل بتاعنا هذايا اللي ils s'engagent pour les autres و لو سونس دو ترافاي ديكيب والفكرة ايديولوجيا فهمت، تواضع. كيفاش تنجم تخلق ثقافة ما فيهاش لي انت مترفع وما فيهاش لي انت في نخبة في برجك العاجي والناس كل تحبك. دونك tu es dans le terrain tu pratiques تكتيل تمس الناس كلمتك مسموعة وانت في وسط المعمعة وما تخافش خاطر عندك كونفيونس في الناس كل تحبك. سي سا The Fall و ماذر تاع دارن أرونوفسكي معناتها من أكثر الأفلام اللي تشبهلي حتى في الحقيقة. جي باسي باغ لا كيلكو باغ فهمت. مي في بالعكس تاع أرونوفسكي خاطر لا في دان ارتيست صعيبة برشا كتب مثل كتاب التو قاعد يدور في مخي جبران والنبي جبران خليل جبران ميوزيك كلاسيك اللي فيها دوبل بالنسبة لي دوبل سنتيمون برشا بي و كيلكو بار ثم دوزيام بيست تاعها تهز كيلكو بار خاطر تبروفوكيك تمسك فهمت. سيرتو باخ معناتها ساعات تتفدر في الدار وتحس روحك dans un profil de fiction غريب، تسمع سارح كيلكو بار فهمت برشا تصور كي مانسبيغ على الاخر معناتها بور كونكلور. لا ميوزيك كلاسيك مانسبيغ على الاخر والموسيقى الصوفية الموسيقى الصوفية ريفيزيتي الموديرن اللي هي المستشرقة شوية ترى. انا اكثر اندروا نرتاح فيه هو ستاد على خاطر في الستاد نسرق الكوميتا حب الانتماء. كيفاش تلقى 30,000 انسان ولا ميساج ثم كوميونيكاسيون ثم ديكود يتسايبوا في الستاد. الباراديغم هذيك راهو باش تسيطر عليها صعيبه برشا. بار اكزومبل البلاصه اللي نقعد فيها انا ما فيهاش برشا كونفرونتاسيون مي عندي انكس دو تو اي سورتو اللي ساعات تشوف حاجات تقول كيفاش ولد 14 هذايا وولد 65 عندهم نفس الهواية فهمت. دونك انا نرتاح برشا في الستاد على خاطر يمكن جو ديفول الغاديك على الاخر بالحس الكبير هذاك بالسسبانس تخلق عبيد عندها اوبجيكتيف وعبيد دي زوبستاكل فهمت. دونك انا ممكن خاطر ملاعب كوره دونك الحاجه الوحيده اللي قاعده تشبهلي في العالم هذا هي الستاد ريال برشا مش فيك. العباد بلاش ديغون تخرج من جواجي بالحق اش تحب تقول سينون بستاد دوزيام دوغري البحر كنت ايت اكستريميست شويه بعد الحس هذاك لو سيلونس هذاك لو فيد هذاك سي جوني ديب نحبو برشا. نمشي القهوة في الحوم خاطر ثم رجال كبار نقب عليهم فهمت. اليوم ايديولوجي اخرى وخدم اخرى وثقافة اخرى واكس اخر في الحياة دونك ناخذ منهم فهمت الاكسبيريونس نحاول نكسر. دونك نهاري ساعات تتعدى 14 ساعة بوست برود ولا 14 ساعة تورناج دونك نمشي ناخذ من العين حاجات ريال خاطرني ياسر كونتورشون نمشي بالحق نحكي معهم نبربش نسمع برشا زاد يحكيوا على الكورة خير مني فهمت. دونك قبل كنت نمشي نعمل قهوة واحدة من ماتي الله يرحمها توفيت دونك توا لقيت روحي وحدك الشياب باش لازموني نشبهولها دونك ريفيوج بلا بريفيري بالنسبة لي أنا المدربل هو مرقة يعملوها بالباذنجان فيها ملح ولحم بنينة برشا يمكن مينيماليست على الاخر هي بنينة برشا تحسها تاعك بعد ما تروح في القايلة تمشي بالبحر تبدا 500 سخانة تدخل تنجم تاكل حاجة هكاك بنينة على الاخر فهمت. اون بليس تراديسيون تونسية معناتها توا يعرفوها ولاد تربة البي يعرفوها ولاد المركاض ولاد
باب الفله معناتها الربط والرابطين معروفه على الاخر من هذا. يمكن مش من الدوله برشا من تونس العاصمه. نحب نعدي ميساج للبلاد دوماني اللي كلهم مش في تونس باغ اكزومبل توا خرجوا لظروف الماء، خاطر التيران تاعنا مازال مش متمكن ومازال ما فيش ديفيرسيتي وبرشا حاجات باهية. دونك نحب نقول لهم ثم فئة نحب نقولها تعملوا في حاجة باهية على الاخر، خاطر نصوم شوي واللي يختار يتعب برشا هذاك عايش انتوما في الليفل معين. دونك احترام على الاخر. وثم عباد اخرين نقول لهم راهو لو دومين ولا لو تيران اوديوفيزيوال سينماتوغرافيك راهو سي ان ميتي. ما تنجمش انت تكون مسيو تو الموند. لو سينما اي ان ترافاي دو جروب، في كل تاش ثم 4 4 تاش 5 تاش. دونك كانت بناو الثقافه هذيك نحن تاع كل واحد يشد تاش ويخدم في لاكس معين بتاعو، ارتستيكمون نهضو وكوميرسيالمون نهضو وايكونوميكمون نهضو، وتتوفر ما بتاع توفر دي تيران دو ترافاي. فهمت؟ يمكن الميساج تاعي هما فهموه تو بليز او موان، مي باهي على الاخر. وكان نغيروا برشا على دوميننا وندزوا معاه برشا وكل واحد يخدم خدمته من غير ما يدخل في خدمه الاخر، خاطر ما تنجمش انت تكون تكادري او ميم طون ايتالونور ميم طون مونتور ميم طون تعمل صون ميم طون ماكيور. فهمت؟ سي سا معناتها هذه لاكس معناتها رايي الشخصي اللي ينجم يكون صحيح وينجم يكون غلط. فهمت؟ اما الاكثريه في الصحيح كاو سي سا.